داك السلام عليكم، السلام عليكم مشاهدين ديالي، مرحبا بكم داخل الوطن خارج الوطن، ايسما ديستما مرحبا بكم داري. ما تنساوناش من اللايكات وال partage، الله يخصكم دوك الوليدات في وتهلاو الدار داركم. مرحبا بكم. ندخلوا في الموضوع ديال البقيقو بقيقو بقيقو، يا نصيصيبه يا نصابه، يا اللي كاع الجالية خويتي لها الجيب، تيفيقوا مساكن مع 4 الصباح، وكاين اللي كيبات خدام ويضل خدام ما عندوش كاع النعاس، وتهرفي عليه وتقول لهم مسكينه يعاونوا هذوك صحاباتها ما عندهاش مسكينه وعطيوها الفطرة، وهي راه دايرة لك الديور ودايره لك الذهب ودايره لك وجاية تطنز عليكم بحال اللي ناضه تعطينا الصباح. داك الصباح راه بوكريشه غادي يجي غيطلعو معاك. هاييه ملي يخرج بوكريشه غتشوفي عائلته كيفاش غيجمع عليك وطيبي وتصبني وتعجني، واخا الماكينة كتصبن ولا الغسالة ما تغسلش كلشي، كاتك فريغو عباد الله جامعه فيه الماعن القجقل وما خسرش لها داك الفريغو شحال وهي طافية. قالتلكم اجيو تشوفوا انا كنخوي في الفريغو، انا دايرة ثاني عاوتاني انا تنوريكم هذه قجقاله ديال هنا دوزات ال live غير هادي ديال القهوة، هادي ديال الضايه د الموس، هادي زنزون، هادي التبصيل ديال جالي. هو ماشي حشومه تبيني التبصيل ديال المراة مسكينه مشقق، كاع الناس تيكون عندهم الطباصل مشقين. ايوا قولي راه قالك الله يسترك هي اليد اللي كتندلات كتعضى، نسات المحسنه اللي كانت كتصيفط لها الفلوس، وفي الاخر عايرتها وداتها حتى لدارها مسكينه الكازا، وزاتها في طوموبيلتها وقالت لهم ما شراتليش حليب زنزون وما دارت لياش. هي كتعض اليد اللي كتند ليها، كاع الناس اللي كيديروا فيها الخير كدير معاهم خايب. وخارجه في ال live وجي نقول لكم بوكريشه غيخرج وانا سعدي بوكريشه، وانا قالت لكم البقه حادقه، البقه وصل الله يعطيك الظل حادقه، والطوبه تجري فوق الثلاجة حادقه، وصراخ الزيت يجري باب يركايه تورينا غير البلايص اللي كتنقيهم باش تبينهم عباد الله. العجانه غامله كانت شداتهم وركباتهم كاملين، ركبات العجانه وركبات ال Moulinex وركبات ديال الكفسه باش ما يتشعلها يسخن لها الموتور وتخسر. ماشي وحده بوحده، الناس راه تيديروها وحده وحده اللي ما عمرها ما شفتي الخير. لا جيتي عند بوكريشه وجيتي عند شنيتيكا وتعلمتي كما كان شنيتيكا كوزينتها منظمة، حتى الا دارت لك شي وكله واخا قليله المهم كتنظم. تعلمتي منها كيفاش ما كتعرفي تاكلي، ما كتعرفي طيبي، ما كتعرفي ديري، وتجي تعطينا الصباح. الصباح راه طالع معاك وانت ما جايبه اخبار. ها نقول لك يا المسخه يا المعفونه يا سيري لبسيها لبنتك تقاشر ولبسي لها، انت كتعلمي لها كتغوت بحال ياسير، اشوفوها زعما راه كدير بحالها، انت اللي كانت مسمومة. داكشي علاش كتعلميها السما تقول لها لا انت كبرتي ما نعلمكش بحال هكا تنوضي. ايوا خوتي راه العاقه كتخلي ليها ياسير، واخا راه بات ياسير كيخرج كيغوت وكينقر وما عرفنا حنا شنو كيدير، ولكن خصك ما عندهاش الحق بعدا تسافر وتخلي داك الولد. هي تركيا اللي غتعطل فيها، وتقرب ما لاحظتوش تقرب يخرج عاد. هي جابتكم بالماكياج وجي نماكي وجي بينا فاطمة الزهراء طاليه بالماكياجات، ايوا سعاد داكشي كاع اللي غوتي وجريتي وجبتيها عندك بالجمعيات، ها هي جالسة كتطلع لك بها فيديو، كتكون تتعنق، هي راه بغاتها فيديو يطلع وكتعنق فاطمة الزهراء. ما عينا فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء مغوبشه باينة دايرة فيها، لا ما ديش هذيك، لا ما تاخديش هذيك، لا ما، حيت العاقه مسخوط تما عزيز عليها حوايجها، حيت كان الماكياج والولد راه تاهي غير الولد هادشي سمعتي الا كان الولد كيدير نغنغ عرفي راه فيه الجوع مسكين تيمضى غير السكاته. كي دايرة هادي مقابله ولدها، كي دايرة الولد راه تيبكي وهي جالسة في الماكياج. داك النهار الولد راه تيبكي وهي في الطوموبيل وكتعطيه السكاته بالنفاخه، وزعما راه عييت ولابسه ديك ولا تتلبس تدير شي ماكياج ديال دوك اللي خارجين الطريق نيت نيت نيت، لا حول ولا. ولات خارجه ليها نيشان، ولات الروتين اليومي، صدرها عريان، الفورمة ما هي فورمه كتبين، حشميها من ديك الفورمة اللي عندك. هذا التركي ندير الشفط، والله ديري الشفط واخا ما بغيناش لك تجي توقع لك شي حاجة، ما خايفاش. هاد البنت زعيمه غتمشي لتركيا حيت عرفات الا جا باها ما غتمشي لبو تركيا، كون قال لها با ما تشريش الطوموبيل وشراتها. الا با ما تمشي فين، ومشات قال لها با ما ديريش العرس ودارت العرس. المهم السيدة مزروبه في عام واحد كلشي دوزاتو. الولد غادا بيه تجلب ليه مسكين، الولد عندما تجلب ليه وتلمو عندها غطلع ليه السخانه، وهادي متكيه ومتكيه ليه رضاعو دوك الصبا هذوك الصباع عندها صابغاهم والحالة. وعاوتاني زيدي عاوتاني قال لها با، قال لها زهير ما ديش للصالونات عاوتاني بالعاني ضد فيك، خلا هو زكاره فيا كدير هادشي. دات تاني الولد للصالون هي وختها، اجي ندخلوا الولد للصالون واجي نديروا الصبايغ واجي، لا حول ولا قوة الا بالله. بحالها بحال البقيقه وما عندهم غرض، الكبده الولاد ما عندهمش، غير جاو ولدو بغاو يبينوا، بغاو يطلعوا ال buzz بالولاد. يلا خوتي، تنتمنى هذا الفيديو لقاكم بالصحة والعافيه، وشكرا على المتابعة ديالكم، شكرا على اللايكات ديالكم. ما تنساوناش من اللايكات وال partage. الله يحفظكم وينجيكم، بقاو على خير. دقايق.